Amigos، هذه هي اجواء ال Good Friday من مدينة ساباديل، وهي بلدية موازية لبلدية برشلونة. ال Good Friday هو مناسبة دينية تعتبر باسبانيا عطلة رسمية، تكون دائما الجمعة اللي تسبق عيد الفصح. بالموروث الديني عندهم يعتبر هو اليوم اللي تم صلب السيد المسيح به. طقوس دينية تصير، الكنائس تسوي قداس خاص بهذا اليوم. عادة المحلات اغلبها تغلق، هسه لهذا هاي المحلات كلها مسكرة معزلة. مدينة برشلونة والمدن اللي منطقة برشلونة، يعني ساباديل، تيراسا، برشلونة، هذه مدن تعتبر شوية علمانية، مو كلش متحفظة، لهذا الممارسات او الطقوس الدينية بيها مو ظاهرة وبارزة بشكل مثل ما موجودة بمدن ثانية. فيها مسيرات تصير، مسيرات دينية، ويلبسون ازياء معينة وهكذا.